غنموت صاحبي والله. صافي صافي، اخر. بالله. وشكون تيعصبني؟ يلا جاوبيني على السؤال، شكون تيعصبني؟ هاد اليدين. وشكون اللي عصبني؟ راه جبد لهم وتهرست من الداخل. شوف، ها شوف شوف، كتهرست الماكينه، الضو. باش يضربني الضو. باش يضربوا الضو، جبد الخيوط، جبد كلشي، وشكون اللي حداه؟ سبحان الله، ما حدا با هنا. قاسنيش الضو. حدا با هنا وهو هنا، وانا اللور كنجر في با وكنجر فيه هو. تنقول صافي الضو غيضربهم، مش انا غيضربني الضو معاهم. والله الا بحالك غادي. صباح الخير عليكم ساميه، صباح النور. صباح النور. سامية فايقه على الحداقه عاوتاني. اليوم الجمعه، دابا راه شي 10 الصباح. قلت لك سامية اليوم باغا توجد لنا داك الكسكسو. كسكسو، بعدا نوجد لك بعدا الحرشه بعدا. لا، شنو قلتي ليا؟ اش بقاي غادي على كلمتك ساميه. السلام عليكم خوتي، نتمنى لكم تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير. نزيد شوية هنا. المهم حنا كنصايبوا اختي الحرشه، تقول ما مهلينش فيه ها. لا تهلا مهليه، اقسم بالله انتوما مهليه. مهليه مهليه. ولكن سامية كسكسو، قلتي وعدتيني بكسكسو. وريهم وريهم، ها شوف. حدو. صراحة قدو. البريصه واعرة صراحه. شوفي كطيب الحرشه وكي كدير، اذا نقرصها، شتي. تبارك الله عليك. صراحة سامية. واعره. ساميه. شوف، وريهم. ساميه. ها. شوف كتمشي لك، ها شتي ها. ما تفرتيهاش هادشي يا ديبار، ماشي هكاك، وهداك الشيء اللي وراتك ماشي هو هذا. ما كنتش شنو وريتك؟ وشكون اللي وراك كدير الحرشه؟ اصلا كنت براك سير، دابا انا نقول لك انت وريني الحرشه. وعلى مالك؟ شكون اللي جاب السميده وشكون اللي جاب خماره؟ ها وشكون اللي جاب الزبده؟ هذه بقات صغيرة هذه، ها هذه صغيرة نديرها بحال صافي، ديك هذه ديال ديال واسم. واسم. قلنا قد قد. هانتي. تبارك الله. صغيرة. تبارك الله عليك سامي، شوفي باقي لك كسكسو ان شاء الله. كسكسو. اليوم والله الجمعه، دابا شي 10 اقسمين بحال هكاك. اش عرفتي؟ خليني نهضر وخليني نهضر. اش قدير لنا كسكسو كيما وعدتيني البارح؟ صراحة انا بالليل. معصبه، ما عرفتش علاش، طالع لي الدم، هاد الاعصاب شاديني، ما نقولكش كي دايرين. شو هاد الحريشه هادي ها. انا اللي عارف. شوف شو على حريشه، شتي على حريشه. انا اللي عارف علاش شاده الاعصاب. صراحة حريشه واعرة ها. الله. شوف. الله الله، بحالك شي؟ انت واعرة واعرة. ها. واعرة واعرة كاينه. صراحة هاد البريصه كطيب الحرشه. لا، بريصه ناضيه. واعرة بزاف صراحه، والله العظيم. سامي، دابا قلنا دوك المليويات معلمه. ها ما نسخن. وفي البلاصة غيسخنوا في البلاصه. بزاف واعرة. ها هي حنا تبلنا هادو، راه سخنوا عاود سخنوا، ياك؟ سخنوا عاودوا سخنوا. البارح. فانا سخنتهم البارح، جبتهم خشيتهم في الثلاجه. ياك؟ كليتيهم البارح، شفتيني سخنتهم. بنتي لي بحال كليتيهم. وما كتبقى تكذب. صافي اختي، كذاب انايا، انا كذاب، واسمحي لي اختي ما جبت معاك الصداع. سمع لنا راك. انا نقول لك واحد بزاف. نقول لك واحد الكلمة قدام المتتبعين وقدام اي واحد. قول. انا اختي ما غنبقى نجبد معاك لا صداع، ما نبقى نجبد معاك مشاكل. اختي انا باغي التيقار وبغيت لهنا وبغيت راحة البال، من حقي ولا ماشي من حقي؟ وا خويا، هاد المرة لا، الا درتي ها وها وزنزنتي، bye bye يا chérie، bye bye. غتفنى الدنيا، bye bye. انا ما ندير بك. ودابا غير نوض الصداع هكا، اقسم بالله. ما انا درتي شي حاجة نقول لك bye bye، والله يتي ندير لك bye bye. اش غدير يا bye bye انتيا؟ زعما شد الكره الارضية وما بيدك. انت زعما انت هو شكون انت كاع؟ وانت نوض نوض كاع تسير، الله يهديك. دابا راه كفري ولا غير نوض الصداع. هو غير الصداع، من بعد اش غادي دير؟ شو دابا عاتق قالك بغا يعاونني، زعما قطع الكاميرا زعما باش يخلعني زعما. لا. شنو غادي دير؟ ان شاء الله ما هذيك ولا هذيك. ها هو قلبها، الله يتقلبها في الله. صراحة بريصه واعرة واعره، بغيتي تزيدي فيها في السرعة تزيدي اللي فيها. بغيتي، اللي بغيتي، اللي بغيتي. زعما في السخونيه، ما بغيتيش تزيدي فيها خليها على خاطر الحرشه طيب. نهضروا في logique سامي، تبارك الله، يديك باينة فيها نار. واعرة ياك؟ هادشي راه باينه، كلشي باين. وشتي اللي ما كيقولش مرتو راه انت ما كنتك ناضيه، ما راجل ما الشكل هو. اليوم ناشط اه. واللي عنده المراة غزاله بحالك. ويلي، ايوا الله يخليك ليا. ازماني وازمانتي. ازماني هذه صراحة انا اللي تنقولها. حيد عاتق وحيد راه سامي، الله ديالي. يخليك. المهم دابا تقول لي الحقيقه، هاد الحرشه اللي قلبتها هي. صراحة عرفتي تقلب، عرفتي تقلب صح، وعاد دابا قلبتيها صافي، دابا هرسه. باش نوريك هكا باش طيب بالزربه. وصافي صافي، خليها طيب خليها طيب. اجي قلب ليا اتاي ولا انا اللي غنقلب اتاي؟ حيدي. اجي. شكون اللي كيصوني؟ سير دغيا سربي. يلا وجدي لنا اختي داك الفطار بالزربه، وجدي لينا راه فينا الجوع او. هاي واحد دكه اتاي. فطور في ساعة المكانه. نعناع، اسكت اسكت ولا غنقول لهم نتايا معايا. وساعة المكانة باش توجدي الحرشه، حرشه تنوجدنا في 5 دقائق. شوفي نعمرك اصلا. صيبتي شي حرشه؟ لا، صايبت الحرشه. غدير هاد الحرشه هادي. صايبتها في البراج انا هاد الحرشه. الحرشة غديرها؟ صايبتها، كاع الدراري كلاو، قالوا لي عاتق انت ناضي. في البراج. شو شو شو، اسمع. انت اللي قديتي داك الملويه. لا. كنساوي. هذا ما قديتوش، هذا شريناه ولكن البريسه تبارك الله عليها. هي اللي قرملاتو. واعره، هي اللي قرملاتو. ولكن حرقتي داك الملويه ساعه. صراحه. انتيا. شوف. حادكه. شكرا، هادشي اللي كيعرف يهضر. ها. هو كيعرف يهضر. هاد وانايا. والله يخليك ليا، يلا حيد. يلا سامية قدينا داك الشيء ويلا باش صافي. يلا. هادشي راه طاب، يلا نمشيو نفطروا. يلا. يلا ملك كتنقر، ملك كتنقر، حصلتك شتي حطي. يلا قولي شنو قلتي، يلا قولي. قال لي واش الحرشه غضرني؟ اه، غدرنا. وقلت له واش انت اول مرة غتفطر بالحرشه؟ قلت لك مده ما فطرتش بها. ويقول لي محيد مصرانه الزايده. انت راه كتفطر بالتقليه وتفطر بالحمص على الصباح، انت راه كتبغي تطيح بيا بنتي ليا. شي مريقه بالخرشف. كي جاتك هادي؟ واعره، اقسم بالله شي حاجة زوينه. oui والو، تجيب لينا الخرشف، والله تنصايب لك مريقه في الخرشف بالليل. جبتوها سامي الخرشف. فين هو؟ فين هو؟ غادي جبتها. والله ما جبتيه. ما تقسميش بالله. جبتي البارح الخيز ومطيشه. البارح. بطاطا. الدواره خديتها ب 10 دراهم. هذاك هو الخرشف، هذاك سميتو خرشف، هذاك نسيتيه في الدار عندنا، هذاك سميتو خرشف. بلاتي بلاتي بلاتي، الله يثبتنا على يلا. الشيفلور، الشيفلور. الشيفرول. وتخلي شي طاجينه سامية بالشيفلور هكاك تيطبق تيبقبق. واش ما كنطيبها وجيبو، يلا ما بقاش. نجيهم دابا انا. هذاك النهار نسيناه في الدار، بقى في الدار. من غير هذاك داك الخريج، داك الخرشف اللي قداش امك عاوتاني. يلا جيب الخرشف. الخرشف مع بطاطا، ماشي واش هذاك الخرشف بحال داك الصيك. يلا جيب الخرشف نديرو مع الخرشف بطاطا. الصيك مالنا حنا فين. كي جاتك الحرشه؟ واعر، دير عليها بطاطا. يلا كي جاتك الحرشه؟ مع بطاطا والحيمات والملج، الحيمات ديال الملج عاوتاني. يلا جيب خلينا الملج. نشا، خلينا نشا، وديك البصله مقرده بحال هكاك كتبان لك طريفات مقردين هاكا، كضرب طريفات ديال البصله مع الخرشف مع بطاطا، مع كتجر واحد العبيره زويونه دغمه وحده وشي كوكا، ناري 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 الشريحه. حيد حيد. الله يجاب فيا الجوع. وطلع نشر ليا راه الحوايج اخوتي، دوك خاصهم كلهم يتنشروا. نجيب له ولدي الماء. يلا جيب تخليك لي الماء. عليك. نجيب الحيمات. وانا تجيب لي الماء عاد نهضروا، نوض. دابا قول لي يا سامي، نجيب الحيمات ديال الملج ونجيب الخرشف ونجيب. وصافي جيب. وطيبين اليوم شي عشيوه زويونه مختخته بديك البقباقه ديالها، ديك طق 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 تبقبق، نار يا ساميه. بحال زعما عمري انا ما طيبت. وديك ليه. البصله شكون طريفات كبار شويه، ناري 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 العسل، وساميه راه كنتشهى. وراه انت غنطيبك، انت غنديرك في الكوكوط وتصفر عليك. ما نطيبش. راه سمعتيني؟ والله ما نطيب. بصراحة ما كطيبش صراحه. لحمي قاصح. سموم. اسمعني. كتعرفي الجلد ديال بوبريس. وصافي غنوض صاحبي، ولا غنوض كتعيطني. صافي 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 صافي، اخر مره، صافي. والله انت غادي نوض. سمحي لي، انا عارفه ما عندهاش معاه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صافي، ما لناش قلنا لك راه الصين. يا راسي. راه الصين كياكلوها سامي، الله يهديك. وصافي رانا. شنو غتمشي معايا للصين؟ والله تنديك للصين يا سامي. يلا عندك البنكه. والله تندي. فلوس العقل. والله تنمشيو. بشحال كتمشي؟ بشحال كيمشيو؟ الصين غاليه، الصين غاليه. هو تبت الارض جلس. مشيو لتايلاند، مشيو لتايلاند. هذا وين غادي للصين؟ اش غندير في الصين؟ ها؟ باقي ليا الصين. نقول لهم، نقول لهم ولا لا؟ شكون اللي مريضه؟ والله الا انت حمقى. قسما بالله عاد كنت مع واحد السيدة ولا ما نعرفش، كيقولوا لها صينية عينيها مجبدين، قال لي راه ولدت كنت معاها. نعرفك، كنت نعرفك. الله يعطيني مصيبة، قال لي ما تبقايش تبدا المواضيع. الله يعطيني كسيده، قال لي ولد معاه وليد، واش بصح ولا كتكذب عليا؟ تكذب حاجة عليا. نكذب. صراحة عندك شي وليد معاه؟ ما كناش باش درنا الاوراق نمشيو، شنو بان لك؟ ولدي انا هو الشي هذا، هو ولدي انا، هذا هو الكبيده ديالي. غادي تجيب الملج. والله شي غنجيب الملج. يلا جيب الملج ولا غدير كاينه بطاطا، جبت البارح بطاطا، جبت بطاطا البارح. الخرشف ولا الشيفرون؟ يا الخرشف يا الشيفلور. يلا جيب عم الخرشف. انا راه كنحماق على الخرشف ولا الشيفلور اللي كان. يلا جيبهم بجوج وانت اختار فين اللي غنطيب لك. ولكن كلشي على البصله. انت اختار، انا ندخل الكوزينة نطيب، نضرب تماره نمرد ونحط لك، وفي الاخر عيب ليا الماكله، صافي؟ لا. يلا خلينا ناكل زبيده مع حريشه. بالصحة والراحه. بسم الله. ها انتم الحرشه ما بقاتش، ما كليناش الملوي كاع ابدا. كي جاتك الحريشه؟ واكليت اختي انا. ها؟ واكليت. ايوا بالصحة والراحه. بابا بابا. خوينا التبصيل، والله الا خويناه. عرفتي راه درت شي 20 وحده واقيلا، لا ماشي شي 20. الناس خايف. شي 16. والله. وتركش. جبناك ما كليناك. انت كليتي وحله. ما كليتيش وحله، فيا الوجاع ما كليتش، كليت فيا الوجاع. حق الله. بلاتي بلاتي بلاتي، بغيت نقول لهم واحد القضيه. هكا شد الكاميرا عافاك. واحد البنت، ماشي بنت، جوج بنات دخلوا لعندي التعاليق، واخا انا ما بقيتش كنقرا التعاليق بزاف. بعض التعاليق قالت لي مالكم كتكذبوا؟ قالت لي كتقولي المصبانه مهرسه، كتقولي الدجاج مهرس، تمثيل. اختي حنا ما كنمثلوش، حاشا ولله واش كنمثلو. حنا كنشاركو حياتنا مع الناس بلا زواق، بلا تكبر، بلا نفاق، بلا كذوب. عتيق كله مضروب هنا، وانا غنوريك دابا الماكينة واش مهرسه ولا ما مهرساش. شفتي المراية كاملة مشخشخه، حيت واحد الليلة دازت عندنا كحلانه والجيران كلشي عارف هادشي هذا، ودخلوا الجيران الله يكثر ساعات خيرهم. ولا شي حاجة كانت. ساعات ما ولا عارفينش حنا. كما كنقول لكم، الا كانت من عند الله مرحبا، الا كانت من عند العبد لا سمح عليه، الله ياخذ الحق. باش انا نبقى نشارك معكم دائما انا ضحكه، انا لا، انا بالعكس، حنا كيف ما دوزنا نهارنا كنبارطاجيوه مع الناس. هادشي اللي كاين، هذه هي حياتنا. واش نكذبوا؟ واش نزوقوا؟ واش غنحطوا الكاميرا نبداو انا وياه نضحكوا؟ انت حبيبه ديالي، نبينوا لكم زعما حنا راه عايشين السعاده، وحنا راه لا، مور الكاميرا العذاب. مرة عايشين بخير، مرة لا، هذه هي حياتنا. والحمد لله عايشين الحمد قبلوا على لله. الناس كيف ما حنا. تيوقعوا مشاكل، راه اي عائلة فيها مشاكل، واي مراة وراجل تيدابزوا، ما كاينش شي مراة والراجل ما تيدابزوا. صافي ساعات ولا ولا انا راه شويه. وهادشي مع المدة عاوتاني غيتحيد، راه ما يبقاش، راه حيت ضروري كتكون شوية المشاكل. بنادم باقي عقلو صغير، باقي، فهمتيني ولا لا؟ اما بنادم غيبدا يختار، ما يبقاش المشاكل. ان شاء الله mais غيكون الخير. المهم حنايا غنبقاو نبارطاجيو معكم حياتنا كيف ما هي، ما غنزوقوا، ما غنكذبوا، ما حتى شي حاجه. هذاك الشيء اللي المشاكل كاين. كاين مشاكل ضاحكين راه ضاحكين. لا لا، غنقول لكم، خلينا نهضر. المشاكل ما تيتبارطاجاوش وما غيبقاوش يتبارطاجاو. ما بارطاجيتش داك المشكل كبير وعندي فيديو. ايوا صافي، ما غيتبارطاجاش. ما بغيتش نبارطاجي. ايوا سالينا. ايوا صافي. المهم غادي نوريهم كيفاش عندي الماكينة. فيديو اسامي؟ وريهم الماكينه، غنمسحوا. وريهم الماكينه، غنمسحوا، ما تخافش، غنوريهم الماكينه. عتيق قال لي ما تقوليش لهم فيديو، حيت واحد الفيديو خطير. الا خطير اللي تسمع ولا بقاي ديري. ولكن انت اللي كليتيها. لا. وري يديك، وري تبيني يديك. راسك زعما انت دريويشه وتبيني. انا ما درويشاش، شو يدي مسكين. براه الحمد لله. اجي اجي اجي، والله الا هاد الصبع هذا وهذا عواجولك. سير وريهم الماكينه، عاد صايب ليا بلاصة ديال الضو. هاي. ها نتوما شوف. ها هي راه خاوية. ولا جبد لهم تهرست من الداخل. شوف، ها شوف شوف كي تهرست الماكينه. حنا ما تنكذبوش، ومازال عندي الحوايج خاصني نصبن. ها نتوما شوف شي حطو، يلا صايبو هذا كان أنا عندي اللي قديت الا كان عندي واحد الفيديو غادي نحطو. يلا قادو دابا، جر الضو كامل، جر النقاصه كامله، جرها. ساعات ولا بنادم تيكون ماشي. قوة الاعصاب. صافي، هو انت باغا تجيني. شو كيقول؟ ولا ما تبقايش تهضري، انا اختي دريويش وانت عارفه اللي دريويش. انت كنقولها ولا ما ايوا كنقولهاش؟ صافي سامي. انت معايا، انا اللي عصبي، انا وياك. ياك سامي عصبي، وين كنتعامل معاك زوين؟ هادشي كامل ما كنتعاملش معاك زوين، دابا ما كنتعاملش معاك زوين. ولا انا شنو قلت لك؟ دابا جاوبني على سؤال. وكتعامل معايا زوين، انت ظريف. علاش تقولي لي؟ ولكن ملي كتعصب لا حول ولا قوة الا بالله. وشكون تيعصبني؟ يلا هو جاوبني على سؤال، شكون تيعصبني؟ هاد اليدين. وشكون اللي عصبني؟ راه انت اللي كتعصبني. ولكن ديك اليدين ما راه تبقاش انت اللي كتخليني ما تبقاش ننفجر. طوالو. وراه انت اللي كتخليني ننفجر. هادشي والله تعامل معايا زوين ما تلقاي معايا المشكل السامي، وحق الله. والساعة ولا اختي الا خرجت مني شي حاجة خايبة سمحي لي، باش نقولها لك اكثر من هكا راه ما كايناش. سامحك. انت هي حب حياتي، وانت هي قلبي، وانت هي عويناتي. عاود عاود وريهم المرايه، الله يرحم لك الوالدين. شعل الضو، شعل الضو. ها انتم غتشوفوا المرايه، ها هي المراية اللي كتقول لنا ان حنا كنكذبوا. ها هي لا. ها هو شوف شوف شو الدم كي داير، شو الدم كي داير، شتي؟ كاين الحمد لله. شتي؟ صافي. والله ما تخرج بحال هكا في مراية، وتخرج في ماكينه، وتخرج في كاع التلفازه، وتخرج ما تجيش في بنادم. والغلاي اللي عوجتيه ليا. والحمد لله ما عنديش، كاع عندي تليفون كنت هراس. اجي وريهم حتى الغلاي، الله يرحم لك الوالدين. لا واحد جوج بنات قالك لا كتكذبي. والله ياخذ الحق. قالت لك لا كتكذبي. يا الله ياخذ الحق. هانتوما شو الغلاي كيعوجوا، شو الغلاي كيعوجوا. ها هو ما عدانيش، ما كذبش عليكم، هو ما ضربنيش، هو بدا كيضرب راسو ها ها ها، وبدا واحد الهستيريا جاتو. اش غنقول لكم، انا بكيت عليه، ما نكذبش عليكم. شو وجا واحد الاعصاب بان لي. ماشي بحال شي normal، وحش، ماشي بحال شي normal. وحش طلقتيه في الغابه. ماشي normal داكشي. بحال الشرجم، صحابني بغى ينتحر، شديتو هكا عنقتو جريتو عندي. حقيقة سامية كنت كنقول خصية. لها اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، باش تعرفني انا عتيق وما غنبغيش لك شي حاجة خايبه. تبا قاسم. تبا. ويونس. تبا ويونس صراحة جاو لهنايا، صراحة وقفوا معنا، الله يكثر خيرهم. ايوا الحمد لله منين خرجت. تحية لبا قاسم ويونس. الحمد لله والجيران. والجيران تا هما الجيران نساو خيرهم تا تا هما، الله يعمر لهم الدار كاملين. صراحة شكرا لهم بزاف. والحمد واخا ما لله. شفتهمش انايا، انا كنت فين الدار. ما كنتي انت، كنتي هنا، كنتي كضرب راسك هنا. انت فاش قلت لي الماكينه، قلت لي الماكينة عندك، الماكينة فيها الضوء، مشى جبد الضوء. باش يضربني الضو. باش يضرب الضوء، جبد الخيوط، جبد كلشي، وشكون اللي حداه؟ سبحان الله ما حدا هنا. قاسنيش الضو. حدا با هنا وهو هنا، وانا اللور كنجر في الضو، كنجر فيه هو، تنقول صافي الضو غيضربهم، مش انا غيضربني الضو معاهم. والله الا بحالك غادي للخيوط غنشدو، والله ما بغى يضربني الضو، الحمد لله. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله. الحمد لله. المهم اخوتي باش تعرفونا حنايا كنعاودوا لكم اللي كاين. قبلوا علينا وان شاء الله ما غيكون الجديد وتكون حياة زوينه. وغنقول لكم هنا تهلاو في راسكم، عندي ميدار خاصني ضروري، عندي كدير الحوايج موسخين. وتجمع دويرتها وكذا انا. ونجمع الدار وعطا الله ميدار. غنقول لكم تهلاو في راسكم، تنتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ونهار جديد. واليوم غنجيبوا الحيمه ديال الملج. الملج الملج. والخرشف. والشفرون. والشيرة. يلا سير. يلا. البنات قبل ما غادي نقطع الفيديو هذه غادي نضرب لها واحد المسيحه غتسولوني عليها وفايته سولتوني عليها، حيت الوالدة كانت خداتها فاطمة الزهراء اختي. البنات غادي نحط لكم النمرة ديال السيدة، كتبيعوا مرخصين واعرين. النظافة سهله. طيبي فيهم. تمسح دغيا، كتغسل دغيا دغيا. طيبي فيهم الملوي، طيبي فيهم الحرشه، ال côtelette، الكفتة، اي حاجة واعرة وسريعة يعني. دغيا كطيب لك، دغيا كطيب لك. تتنطع. ديري ال prise، طاق كتسخن، حطي اللعيبات ديالك، صافي دغيا دغيا طاق كتحيديهم. المهم اخوتي انا غنقلب لكم على النمره، الا لقيت النمرة غادي نحطها لكم في اول تعليق. وفي الحقيقة هاد اللعيبة ديالنا عجباني اختي. ايوا غادي صافي. احسن من شي بوطه وتسخن. شوف. وتطيب. صراحة واعره. يلا اخوتي تهلاو في راسكم، تنتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye. مع سامي وعاشق.